قسمة عدد كلي على كسر اعتيادي. القسمة على عدد يماثل الضرب في المعكوس الضربي للعدد. طيب ما هو المعكوس الضربي للعدد؟ المعكوس الضربي هو كسر بدل بسطه ومقامه، مثل 1/3. إذا معكوسه الضربي 3/1، أي هو كسر بدل بسطه ومقامه. مثال: أوجدي ناتج ما يلي في أبسط صورة. 3 نضع تحت 3 1، 3/1 تقسيم 6/7. ماذا نفعل؟ أولا عملية القسمة تحول إلى عملية ضرب، ونحضر معكوس الكسر الثاني، المعكوس الضربي للكسر 6/7. من 3/1 كما هو، عملية القسمة تتحول إلى عملية ضرب، معكوس 6/7 7/6. والآن نجري عملية الضرب كسر في كسر. 3 ضرب 7 6 ضرب 1. هل توجد عوامل مشتركة بين البسط والمقام؟ نعم، 3 و6 كلاهما يقبل القسمة على 3. 3 تقسيم 3 1، 6 تقسيم 3 2. والآن نجري عملية الضرب. 1 ضرب 7 7، 2 ضرب 1 يساوي 2. 7/2 بسط أكبر من المقام يتم وضعه في أبسط صورة بقسمة 7 تقسيم 2 يساوي 3، والباقي 1/2. السؤال الثاني: 4/5. السؤال الثاني: 4/5 تقسيم 9/1. أيضا عملية القسمة تتحول إلى عملية ضرب، ونوجد المعكوس الضربي ل9/1. 4/5 ضرب 1/9 يساوي 4 ضرب 1 5 ضرب 9. هل توجد عوامل مشتركة بين كل من البسط والمقام؟ لا توجد. إذن نجري عملية الضرب البسط في البسط. 4 ضرب 1 4، 5 ضرب 9 45. إذن 4/45. السؤال الثالث: السؤال الثالث: 8 تقسيم 4 صحيح و4/9. نضع تحت 8 1 في المقام، ونضع العدد الكسري في صورة كسر. 4 ضرب 9 زائد 4. نعيد كتابة العدد. الكسر 8/1 تقسيم 4 ضرب 9 36 زائد 4 يساوي 40. 40/9. والآن عملية القسمة تتحول إلى عملية ضرب، ونحضر المعكوس الضربي للعدد للكسر الثاني. 8/1 ضرب 9/40 يساوي 8 ضرب 9 1 ضرب 40. هل توجد عوامل مشتركة بين كل من البسط والمقام؟ نعم، 8 وال40 يقبل القسمة على 8 على 8. 8 تقسيم 8 1، 40 تقسيم 8 5 يساوي 1 ضرب 9 9، 1 ضرب 5 5. 9/5 ليست في أبسط صورة لأن البسط أكبر من المقام. يتم تبسيط. 9 تقسيم 5 1، والباقي 4
على 5.